يا عروسة او اي مدام تتفرج على الفيديو ده، بجد وصفة حلوة جدا لتفتيح الابيضين والفخاد وكمان الجسم كله، بينور الوش. تنفع لجسمك ولوشك ولاي مكان فيه غمقان فيه اسمرار، وكمان لو عندك تحت الابيضين سواد زي الفحم بين الفخاد، بجد الوصفة هتفتح معاكي وهتنورك وهتخليكي فلة شمعة منورة. لايك واشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصلك مني اول باول. هنا معايا الملح من الحاجات الجميلة جدا اللي بتمنع البكتيريا اللي بتكون مكونه تحت الابيضين او بين الفخاد، وبتفتح البشره جدا وبتعمل سكراب خفيف وناعم، بتشيل طبقه خفيفه من الجلد اللي بتكون الجلد الميت. هنا بقى كمان هحط عليها معلقه صغيره من معجون الاسنان، بيفتح وكمان بيدي انتعاش للمنطقه. غير كده كمان انه بيخلي البشره ناعمه وبتفتحها، بيكون منور وملحوظ. انا مش هاخد كتير، انا هاخد بس مجرد نص معلقه لان كتره غلط، مش هقولك ان كتره صح، هي حاجه بسيطه جدا والوصفه بنعملها مره واحده في الاسبوع. هبدا بقى ان انا اقلب كويس جدا المعجون مع الملح لحد ما احس انه بقى معايا زي الرمل. هنا بصوا بقى عامل معايا زي الرمل، وقلبيه كويس قوي عشان انا عايزه ادخل المعجون جوه الملح كله. هنا هضيف معايا نص ليمونه، الليمون من الحاجات المفتحه وكمان بتزيل البقع والتسبغات، وكمان بيفتح طبقه جميله جدا او طبقه سميكه جدا من الجلد اللي بيكون فيه سواد او غمقان شديد. حلو قوي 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 لو انتي حطيتي ليمونه كامله، لو انتي عندك سواد جامد. انما لو سواد عندك خفيف شويه حطي نص ليمونه. بشرتنا حساسه، بشرتنا فيها التهابات، مش هنحط ليمون خالص وهنستبدله بميه ورد. بس الليمون عموما هو من اقوى الحاجات اللي بتفتح، لانه هو فيه حامض، فده من الحاجات اللي بتفتح وبتدي نضاره للبشره، وكمان مليان بالفيتامين سي. هنا هاخد معايا معلقه من الترمس المطحون او الحمص المطحون. الترمس المطحون ده يا بنات بيتباع عند العطار، او الحمص المطحون ده بتقولي له عايزه ترمس مر مطحون او حمص مطحون. بيتباع ب5 جنيه ب10 جنيه زي ما انت عايزه، رخيص جدا وبتاخدي كميه حلوه. من الحاجات الحلوه قوي اللي بتفتح البشره، بتعمل سكراب خفيف جدا للبشره، بتدي نضاره غير طبيعيه. غير كده بقى انه بيفتح البشره من 3 ل 4 درجات لو استخدمتيه حتى لوحده بميه بس. قلبي بقى لحد ما يبقى الشكل الرمل اللي انت شايفاه ده يبقى مندي او عامل زي الرمل كده. وهنا انا قلبتهم كويس، واهم حاجه ان انا دخلت كل المكونات في بعضها. هضيف بقى عليها معلقه من النشا او الكورن فلاور. النشا بيسحب الدهون الزياده، بينضر البشره، بيديلها توريده حلوه، بيفتح البشره جدا، بيقلل المسام الواسعه، كده بيخلي ملمس بشرتك ناعم جدا زي البيبي. هنا بقى هبدا ان انا اقلبهم كويس اول لحد ما يتجمعوا كده مع بعضهم، واتاكد ان كله بقى مختلط مع بعضه، وده مهم قوي زي ما انت شايفه كده. كده انا بجمع كل المكونات البودر فوق بعضها، وبحاول ان انا اقلبهم كويس. اضيف عليهم معلقه من الحنه البيضه. الحنه البيضه بتتباع عند العطار، ومن الحاجات المفتحه جدا الحلوه اللي بتدي نضاره. عشان كده بقولك دي وصفه العروسه، بجد وصفه هديه مني ليكي، من الحاجات الجميله جدا بتفتح. من كده انا مجمعه لك كل الوصفات التفتيح في الوصفه الجميله دي. طب انا لو ما عنديش حنه بيضه، بستخدم بودره الاطفال، اي نوع بودره اطفال، هي وهي نفس النتيجه برضو، بس الحنه البيضه مخصصه للماسكات وللوصفات. هنا بقى خدت معلقه من الحنه البيضه، وهبدا ان انا اقلبهم كويس جدا مع المكونات لحد برضو ما يندمجوا كويس. كده تمام، اتقلبوا كويس كلهم مع بعضيهم. هبدا بقى ان انا اخففهم بميه ورد. ميه الورد من الحاجات اللي بتدي نضاره، بتقلل المسام الواسعه، بتفتح البشره، كمان بتدي توريده حلوه قوي للجسم وللبشره. هقلبهم بقى كويس لما اجي اخفف كده، وهنخفف معلقه بمعلقه، مش هنحط كميه الاول، لا يعني انا هحط 3 معالق واقلب، احتجت تاني هحط. لكن لو انت قعدتي تحطي شويه بشويه كده عشوائي، هتبدا تسيل منك ومش هتبقى مظبوطه. هنحط بالمعلقه كده، يعني اول مره 3 معالق، وابدا اقلب. لو حسيت ان هحتاج تاني هحط كمان معلقه او كمان معلقتين واقلب. وهنا طبعا انا عماله احط حبه بحبه زي ما انتم شايفين، وقلبي لحد ما توصل معاكي للقوام المناسب. انا برضك مش همنتج الحته دي عشان تشوفي القوام اللي انا محتاجاه. خلاص كده بصوا القوام بتاعها، اللي هو الناعم، ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي، اللي تقدري ان انت تستخدميه. شايفين قوامها؟ تعالوا كده نجربها. سهله انها تتفرد تحت الباط والفخاد، ما تسيلش منك، ما تبقاش تبهدل هدومك. مثلا لو انت مش حابه تلبسي هدوم فوق الوصفه غير جلابيه خفيفه او اي تيشيرت خفيف مثلا وحاجه كده،
بتبقى حاطه الوصفه ثابته في الجسم. تمام. وببدا ان انا اعمل سكراب كده وانا بحط الوصفه، وبعد كده بسيبها تنشف على جسمي من ربع ساعه لنص ساعه، وببدا افركها، مش ان انا هغسلها، افركها وانزل كل ده. بصوا الحبيبات دي، الحبيبات دي اللي هي بتنزل الجلد الميت وبتنضف البشره جدا، بتفتح البشره وبتدي نضاره غير طبيعيه. وعايزه اقولك انك هتشوفي جسمك من اول استعمال تحفه. الوصفة التانية بقى دي للترطيب والتنعيم، وكمان تدي تفتيح وتوريد حلو قوي وريحة للجسم حلوة. هاخد معايا معلقة من النشا او الكورن فلاور. النشا طبعا او الكورن فلاور انا قايله انه بيفتح جدا وبيدي نضاره ومفيد جدا للبشره. هاخد معلقه صغيره من الدقيق او الطحين اللي هو بنخبز بيه، دقيق او طحين. خدت معلقه صغيره وهبدا برضو اقلبهم كويس قوي، ادخل النشا مع الدقيق. تمام كده انا قلبتهم. هنا عندك كذا حل بقى، انت تقدري تستخدمي المتاح عندك. يعني انا هقولك على كذا حاجه وانت تستخدمي المتاح عندك. ممكن اخلطه بالزبادي اللي هو الياغورت، ممكن اخلطه باللوشن او اللي هو بتاع الجسم لو انت هتعمليه لجسمك، اي لوشن او اي كريم مرطب. تمام. ممكن تخلطيه بمعلقتين حليب، براحتك خالص. يعني انا اديتك كذا طريقه ان انت ممكن تخلطي الخلطه دي باي حاجه انت حابه تخلطيها متاحه عندك، او اي كريم مرطب بتاع البشره، بتاع بشرتك اللي بتحطيه على وشك. فالوصفه تقدري ان انت تستخدميها لبشرتك لجسمك لاي مكان انت حابه تفتحيه. هي حلوه جدا وبتفتح معاكي بطريقه حلوه. انا هنا حطيت معلقه من الكريم اللي هو اللوشن، وهبدا ان انا اقلب. طبعا انا بحط لوشن عشان انا هستخدمها للجسم مش بستخدمها للوش. تمام. فانا دي الوصفه عاملاها النهارده لجسمي. هنا طبعا انا بخفف حبه بحبه، يعني بحط حبه بحبه. طبعا زي ما قلت لك تقدري تعمليها او تعجنيها باي حاجه زي ما انت حابه، المتاح عندك تقدري تستخدميه. المهم ان انت تفضلي تحطي لحد ما تحسي القوام بتاعها بقى عامل الرمل ده زي ما انتوا شايفين كده. تمام. بقلب المعلقه بس كده عشان ما يهدرش مننا، وهبدا ان انا اخفف بقى بشويه ميه ورد. تمام. ميه الورد طبعا هاخد كده حوالي معلقتين، وهقلب لحد ما اوصل للقوام الكريمي الناعم، مش التقيل ولا الخفيف. انا بحب الوصفات بتاعتي تبقى وسط عشان ولا تسيل منك ولا تبهدلك، وكمان ما تبقاش تقيله ان انت ما تعرفيش تفرديها على جسمك وتبقى خشنه على البشره. تمام. هنا حطيت كمان حبه وهبدا ان انا اقلب. طبعا في ناس ما تعرفش كلامي دوت اللي هو بشرح بالتفصيل، في ناس بقى عارفه كل ده طبعا وبتعرف انها تستخدم ازاي. معلش فكلنا نستحمل بعضنا، لان في ناس لسه ما تعرفش يعني ايه وصفات، وناس ما تعرفش انها لسه جديده، وفي بنوتات لسه صغنونه معانا بيتعلموا ان هم يهتموا بنفسهم ويدوا كده اهتمامات بنفسهم، فنستحمل بعضنا يعني. هنا بقى بصوا كريم بقى تحفه معايا ازاي، شايفين؟ انا بقعد اقلب كتير علشان خاطر يديني قوام ناعم زي ما انت شايفه كده. وابدأي افرديها بقى على وشك، جسمك، اي مكان فيه غمقان، واتفرجي على الجمال. حلوه قوي. بسيبها من ربع ساعه برضو لنص ساعه تنشف، ودي بتغسليها بميه عادي او تشطفيها كده بميه وليفه مغربيه. خطيره، هتشوفي نتيجه غير طبيعيه. جربوا الوصفه واكتبوا لي في الكومنت بعد ما جربتوها عملت معاكم ايه من اول مره. ما تنسوش بقى تعملوا لايك واشتراك في القناه وفعلوا الجرس وشير لاصحابكم عشان كل فيديو انزله يوصل لكم مني اول باول. يا رب تكون وصفتنا النهارده بسيطه وسهله، وتوحشوني للفيديو الجاي. باي باي.